السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناتي في فيديو جديد، وصفات أو تدابير منزلية وحيل مبتكرة اللي غادي تنفعكم في الحياة ديالكم إن شاء الله، وغادي تسهل عليكم اليوميات ديالكم والمشاكل اللي كتواجهوها في المطبخ. فما عليكم إلا تبقوا معايا حتى لآخر الفيديو إن شاء الله، فرجة ممتعة. بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. غادي نبداو بالتدبيرة الأولى. دائما كنعرفوا آلة الغسيل الصحون كتكون فيها بعض الأحيان واحد الرائحة اللي كتكون كريهة، إثر هذوك المواعين اللي كنجمعوا النهار كامل باش نغسلوها بالليل أو العكس. فاليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة اللي غادي تهنيكم من هذا الروائح. هذه وصفة سهلة، هي ماشي للتنظيف ولكن لإزالة الروائح الكريهة من الآلة ديالكم. فكيف ما شفتوا الآلة ديالي هي هذه من الداخل. غادي نشارك معكم الطريقه باش كنحيد منها الروائح، لان بعض المرات كيتجمعوا كما قلت لكم الروائح اللي كتكون مقرفه. فغادي ناخذ واحد الكميه ديال بيكربونات الصودا بهذا الشكل هذا، وايضا دائما منقذي في هاد الاشياء هادو الخل، اي نوع ديال الخل انا كنستعمل هذا النوع الابيض. كنخوي على دوك البيكربونات حتى كيتفاعلوا، نحاول نرش مزيان لداخل ديال الماكينه وهي فارغه ما فيهاش الاواني، حتى غادي نرشها كامله ونرش هذوك الشباكي اولا دوك السلال. وغادي ندوز ايضا ندير شويه في الباب ديالها كميه من الخل وبيكربونات الصودا، وغادي نسدها ان شاء الله تغسل دوره على فارغه ما فيهاش الاواني. في البروغرام اللي هو صغير غادي ندير 30 درجه حراريه، واللي هي كتدي 30 دقيقه عفوا، وغادي نخدمها تخدم بوحدها، ونتلاقاو من بعد ما غادي تنظف ان شاء الله اولا تعقم. ودائما الآلة ديالنا كتكون رائحة ديالها عطرة. في فيديوهات قادمة غادي نشارك معكم الطريقة ديال التنظيف ديالها كليا، وندوزو للتدبيرة الثانية ان شاء الله. بعض الاحيان كتكون عندنا الطماطم بحال هكا، وخصنا نديروا واحد الصلصه الطماطم بدون خلاط بدون سكين، وحتى ايضا القشور ديالها نستافدوا منهم. ما غاديش نحيد واحد الكميه اللي هي كثيره، فجبت لكم طريقه اللي هي اقتصاديه وكتوفر عليكم الوقت، وايضا كثرت المواعين بلا ما نجبدوا الخلاط او الا ما توفرش عندنا. كناخذوا الطماطم ديالنا وكنغسلوها مزيان، كنقيوها، كناخذ واحد الاناء اولا الطنجره بهذا الشكل هذا على حسب القياس ديال حبات الطماطم اللي بغيتو تستعملوا، سواء الحساء اولا هكا الزعلوك اولا شي حاجه اللي بغيتو ديروا الوصفه. انا بغيت نستعمل هنا 3 ديال الطماطم بهذا الحجم هذا. غادي نجرحها شويه بالسكين بهذا الشكل كيف ما شفتوا، وغادي نديرها في الماء. فصدقوني هذه الطريقه كتربحوا بها الوقت، ايضا كتطلع اقتصاديه وبلا ما نستعملوا الخلاط. كنتحصلوا على واحد صلصه الطماطم اللي شبه مطهوه. هانتوما القشور كيتحيدوا صافي. غادي نطفي على هذا الماء. الا كنتو بغيتو ديروا الحساء اولا الصوبه ديال الخضر، شوربه ديال الخضر، كطحنوها بالماء ديالها، ولكن انا هنا غادي نوريكم الطريقه لان بغيت نديرها السلطه المغربيه اللي كنديروا فيها الفلفله والدنجال والطماطم. فغادي نقشرها بهذه الطريقه هذه كيف ما شفتوا، كتحيد بكل سهوله وما كتبقاش حنا كنضيعوا في القشره. وايضا الطماطم ديالنا ممكن نمعسوها غير بالفرشيط هكا بلا ما نطحنوها بلا هشوار بلا حتى حاجه، كتعطينا واحد الصلصه الطماطم. حتى هذا الماء راه ممكن نستافدوا منه، ولكن الى وصفه اخرى ان شاء الله غادي نوريكم فاش كنستعملوا في حيله اخرى. غادي شوفوا الطماطم ديالي فهي شبه مطهوه، غادي نديرها غير بالفرشيط وكتعطينا واحد الصلصه اللي بهذا الشكل هذا، وغادي نستعملها في الوصفه اللي بغينا. وندوزو، نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الفكره. وندوزو الفكره الثالثه. دائما ملي كنبغيو نديرو شي وصفه بهاد الهشوار هذه اولا هاد المفرمه، فكيكون بعض الاحيان كيتلف لينا الغطاء، ما كنعرفوش فين حطيناه. فجبت لكم اليوم اولا تهرس لينا الغطاء، جبت لكم الطريقه باش غادي نخدموا الهشوار ديالنا اولا المفرمه. غادي بلا ما نحتاجوا الغطاء الا توضر لينا اولا الا تكسر لينا. كناخذوا البلاستيك الغذائي اولا السلوفان بهذا الشكل هذا، كنغطيها، كندير المكان ديال هذيك التقبه، وكتبقى هذه احسن حيله. يعني ما كنستغنيوش على الاله ديالنا، وايضا ما كتوسخ ليناش الجوانب ديال المفرمه ديالنا. نتوما شوفوا كطحن كانها فيها الغطاء ديالها، يعني ما كتوقع حتى حاجه. فإلا توضر لكم الغطاء فكتبقى هذه احسن حل لهذه الطريقه هذه. وغادي نطحنوا الوصفه ديالنا. بالنسبه لهذه الوصفه هذه فشاركتها معكم في فيديو سابق، هذه الوصفه ديال الاكله في دقائق. نتمنى ان شاء الله تشوفوها. غادي نحط لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف او في اول تعليق. صافي هانتوما شوفوا الخلط بدون غطاء. وندوزو للتدبيره الرابعه.
دائما الحوض ديالنا كيكون بعض المرات بكثره الدهون وهذوك الاوساخ والقشور ديال الخضره ولا شي حاجه دخلت فيها كيتسد لينا اولا كيتخنق. دائما البالوعه الا كنحلوها غير من التحت فكيبقى داك الكاوتش ديالها ما كيبقاش كيشد وكتولي كتقطر لينا الماء. اليوم جبت لكم حل سحري اللي كيسرح البالوعه بواحد الطريقه رهيبه، ممكن تستعملوها لاي انواع ديال الحوض، لا ديال الحمام اولا ديال اللافابو اولا يعني ممكن تستعملوا الطريقه في جميع البالوعات. كناخذ واحد الكميه ديال بيكربونات الصودا بهذا الشكل هذا، ملعقه كبيره ولا جوج المعالق. بالنسبه لهاد البيكربونات الاخت اللي سولتني عليها، هذه راه العلبه الكبيره كديري يمكن شي 10 ديال الدراهم، فكتعطي واحد الكميه اللي هي كثيره بزاف، زائد معلقه ديال الملح ديال الطعام اللي كنستعملوه، وايضا هذا المكون ديال اسبرو اولا هذا الدواء الفوار كيعطي واحد النتيجه رائعه. بالنسبه لهاد الطريقه هذه اولا هذا الحل كنديرو في اخر لحظه في الليل، يعني ملي كنبغيو نمشيو نعسو كنديرو هاد الطريقه، ما كنطلقوش الماء، كنكون اخر وحده بقيت في الكوزينه كندير هاد الطريقه اللي شفتو، كنخليها حتى الصباح، يعني ما غاديش نطلقوا عليها الماء نهائيا. ملي كيكون البالوعه ديالنا مخنوقه راه كتكون المياه في الفوق، كنحاولوا نحيدوا ديك المياه ونديروا هاد الطريقه هذه. دائما صدقوني الا كديروا هاد الطريقه القادوس ديالكم اولا البالوعه ديالكم ما غاديش تكون مخنوقه ابدا. غادي نزيد شويه د الخل شويه د البيكربونات حتى كتعمر هذيك الحفره، اولا تقريبا تبغي تعمر لان انا عندي ما مسدودش بزاف صافي. غادي نحاول ندخل هذيك الحبه ديال الاسبرو اولا هذاك القرص الفوار، غادي ندخلها مزيان لداخل ونسدها ونخليها حتى الصباح ان شاء الله، ونتلاقاو باش تشوفوا النتيجه النهائيه. وفي الصباح هكا كتلقاو الحوض ديالكم كيدوز الماء بواحد الطريقه اللي هي مزيانه وكيكون مسرح بلا ما نحتاجو نفتحوا هذيك البالوعه من الاسفل. وندوزو ان شاء الله للتدبيره الخامسه. هاد التدبيره هذه يعني شفت في واحد المكان كيقدموا فيه الطعام وعجباتني، ودائما كنديرها لوليداتي، اولا حتى الا جاو عندكم الضيوف كيبقى المسمن اولا هكا القطع ديال الخبز بهذا الشكل هذا كيبداو وحده هنا وحده هنا وكيبقاو لينا الاطراف اولا كتبقى مشتته. فهاد الطريقه هذه احسن طريقه للتقديم، يعني كنقطعوها بالسكين وكيهزوا الطرف اللي غادي يكفيهم حتى كيساليوه، كيكون هذا احسن طريقه، وكتبقى حيله باش المسمن ديالنا ما يكونش هكا مرون وبقاو يقطعوه ويبقى لينا مشلتت. فهادو هما الافكار اللي عندي في هذه الحلقه هذه اولا في هذا الفيديو هذا، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. ما تنساوش تشاهدوا لي الفيديو ديال هذا الطورطيه هذه اولا هذا الوصفه اللي درت في بالبطاطا والبيض في الفيديو السابق، غادي نحط لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. الى عجبكم هذه الافكار اولا هذه الحيل جربوهم وكتبوا لي في التعليق النتائج اللي تحصلتوا عليها. وصلنا لنهايه الفيديو، ما تنسونيش في البارطاج مع الاحباب والعائله وتدعموني وتشجعوا القناه. كما كنقول لكم اي نوع ديال الفيديوهات بغيتوا اولا الوصفه اللي بغيتوا سواء كانت حلوه او طياب اولا تنظيم اولا تنظيف، فما عليكم الا تكتبوها لي في التعاليق وانا ان شاء الله غادي نلبي الطلبات ديالكم. وصلنا لنهايه الفيديو، الى اللقاء.